مع استمرار الصراعات السياسية والاقتصادية والعسكرية حول العالم، بيبرز الصراع الأقوى والأكبر بين الولايات المتحدة والصين. ويبدو أن العلاقات بين الولايات المتحدة والصين هي الأسوأ منذ سنوات عديدة، وأصبح من الشائع وصف العلاقة بين الولايات المتحدة والصين بأنها حرب باردة جديدة بعد التنافس المستمر والذي استمر من قبل بين الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي في النصف الأخير من القرن العشرين، وتحديدا من 1945 وحتى 1991 حتى تفكك الاتحاد السوفيتي. الصين حاليا هي المنافس الوحيد القادر على الجمع بين القوى الاقتصادية والدبلوماسية والعسكرية والتكنولوجية. تتمثل سياسة البيت الأبيض في تحدي الصين عند الضرورة والتعاون حيثما أمكن ذلك، وتسعى إلى الهيمنة الاقتصادية والسياسية على العالم، في حين أن الصين ترغب في تعزيز التعاون وإقامة علاقة بناءة، ولكن في نفس الوقت الاستمرار في مضاعفة مصالحها الشخصية وتقوية نفوذها الاقتصادي على دول العالم، وهو ما يسمى بصراع القوى العظمى. في الحرب الباردة الأصلية كان الاتحاد السوفيتي وحلفائه معزولين إلى حد كبير عن الاقتصاد العالمي وخاضعين لرقابة صارمة على الصادرات، وبالعكس تماما فإن الصين بتعد محور للاقتصاد العالمي واقتصادها مندمج بعمق مع الولايات المتحدة. الحرب الباردة الأصلية كان لها بعد تكنولوجي في المقام الأول في الأسلحة وسباق الفضاء، أما التنافس الجديد بين الولايات المتحدة والصين فينطوي على التقنيات الأساسية التي تقود المجتمعات وستقودها في المستقبل، مثل الذكاء الاصطناعي والجيل الخامس. وجزء كبير من التنافس بين الولايات المتحدة والصين بيتركز على تقنية ال 5G. تأسست شركة هواوي عام 1987 وتعد الآن أكبر مورد في العالم لمعدات الاتصالات وتاني أكبر منتج للجوالات، وبتنتشر تقنياتها في كافة بقاع الأرض تقريبا. وبفضل إنفاقها الهائل على البحث والتطوير أصبحت رائدة في تكنولوجيا شبكات الجيل الخامس، وهو ما جعلها محل تدقيق مؤخرا في العديد من البلدان وخاصة الولايات المتحدة. أثار هذا التفوق قلق المسؤولين في واشنطن، والذين قالوا إن منتجات الشركة الصينية يمكن أن تستخدم للتجسس على الولايات المتحدة وشركائها، وهي مزاعم نفتها الشركة كثيرا، فيما لم يتسنى لأمريكا إثبات صحة هذه الادعاءات. فترة متوترة بين الولايات المتحدة والصين، فالقوتين على خلاف عميق لأنهما يتنافسان خارج الحدود وينافسان في التكنولوجيا والمناورة للحصول على مزايا عسكرية. بينما عززت الصين تواجدها العسكري في المحيط الهادي، سعت الولايات المتحدة إلى توسيع تحالفاتها في المنطقة. نقطة الاشتعال الرئيسية المحتملة هي تايوان، التي يعتبرها الحزب الشيوعي أرضا صينية، بينما يقول وزير الخارجية الأمريكي أن واشنطن وحلفائها سيقومون بالتحرك إذا استخدمت الصين القوة لتغيير الوضع الراهن في تايوان. الصين ليست الاتحاد السوفيتي، إنها أقوى بكثير. كان الناتج المحلي الإجمالي للاتحاد السوفيتي يمثل 40% من الناتج المحلي الإجمالي للولايات المتحدة. أما الصين فتقريبا لها نفس الناتج المحلي، فالصين منافس أقوى من أي شيء واجهته الولايات المتحدة في الماضي. تحتل الصين المرتبة الأولى في الاستثمار الأجنبي الجديد، وهذا هو التنافس الأساسي في عصرنا. عندما نطلق عبارة الصين الصاعدة والولايات المتحدة المتراجعة فإن هذه العبارة لها عنصر من الحقيقة، ولكنها لا تروي القصة كاملة. في دراسة قامت بها جامعة هارفارد وجدت أن التنافس بين القوى الصاعدة والقوى القائمة قاد إلى الحرب في 16 حالة في 500 سنة الأخيرة، إلا في 4 حالات فقط تم التحول من سيطرة القوى السائدة إلى القوى الصاعدة تحول سلمي. بيقول جراهام أليسون في كتابه ما آلهما الحرب أن الصين تجاوزت الولايات المتحدة في حوالي 20 مؤشر اقتصادي، من استهلاك الطاقة وإنتاج الحديد والصلب واستخدام الإنترنت والتجارة الإلكترونية. قامت بكين بتوسيع برنامجها الفضائي وتسريع اختباراتها للصواريخ الأسرع من الصوت التي تهدف إلى هزيمة الدفاعات الصاروخية الأمريكية. في الوقت نفسه أعلنت الولايات المتحدة أنها ستزود أستراليا بتكنولوجيا الغواصات النووية، مع احتمال ظهور غواصاتها على طول الساحل الصيني دون اكتشافها. وكشفت صور الأقمار الصناعية عن حقول صواريخ نووية صينية جديدة. بيصف مدير وكالة الاستخبارات المركزية في الولايات المتحدة أن الصين أهم تهديد جيوسياسي نواجهه في القرن الحالي، وأن الحكومة الصينية معادية بشكل متزايد. وقال وزير الخارجية السابق إن جمهورية الصين الشعبية تمثل تهديد وجودي مطلق لبلدنا، والصين الآن لديها مخالب اقتصادية. وقال أحد كبار مستشاري إدارة بايدن في مقابلة متحدثا بشرط عدم الكشف عن هويته أنه في البيت الأبيض لا توجد منطقة تقاس فيها الكلمات بعناية أكبر من الحديث عن العلاقات
العلاقات مع بكين. كان الخطأ الأكبر لإدارة ترامب في شن حرب تجارية هو افتراض أن العجز التجاري للولايات المتحدة الذي يحدث عندما تستورد دولة أكثر مما تصدر، أن الصين هي المسؤولة عن العجز التجاري والعجز في الميزانية الفيدرالية الأمريكية. بعد 3 سنوات من بدء الرسوم الجمركية التي فرضها ترامب لإصلاح العجز التجاري للولايات المتحدة، انتعشت التجارة الثنائية بين البلدين إلى أعلى مستوى لها، وزاد الفائض التجاري الصيني، وازداد العجز الأمريكي. في خلال فترة الوباء الماضية، وحسب بيانات مجلس الإحصاء الأمريكي، وصل حجم التجارة بين الدولتين إلى 560 مليار دولار. صدرت الولايات المتحدة 124 مليار دولار من البضائع إلى الصين في العام الماضي، بينما استوردت من الصين 434 مليار دولار. وهذا يجعل الصين أكبر مورد للسلع للولايات المتحدة، وثالث أكبر مستهلك لصادرات أمريكا بعد كندا والمكسيك. بتقول روسيا إن الحرب التجارية بين الولايات المتحدة والصين تحولت إلى حرب باردة. ويقول الرئيس الصيني أن الحرب الباردة لم تعد مسار جدل، فهل يعني ذلك بأنها قائمة فعلا؟ قال الرئيس بايدن في الأمم المتحدة: لا نسعى إلى حرب باردة جديدة أو عالم منقسم إلى كتل جامدة. وقال الرئيس الصيني في المنتدى الاقتصادي العالمي: المنافسة من أجل السعي وراء التميز وليس قتل منافس. سواء كان البلدان يريدان تسمية هذه الحرب الباردة أم لا، فإنهما يتصرفان في كثير من الأحيان كما لو أنهم منغمسون فيها بالفعل. هذه رحلة طويلة بين الولايات المتحدة والصين، ويبدو أنه سيكون هناك الكثير من المطبات، وما زلنا في بداية الرحلة. دائما مرحبا بكم، ودمتم بخير.